الثالث عشر من فبراير عام 2027. البشرية لا وجود لها، أنا وحدي هنا، لا أحد في المراكز التجارية، لا أحد في الشوارع، لا أحد على الشواطئ. ماذا حدث؟ ده كان الكلام اللي مكتوب على أول فيديو نشره على التيك توك شخص مجهول مسمي نفسه خفير، والكلام ده كان مصحوب بأماكن مصورة في مدينة فالنسيا، والأماكن دي خالية تماما من البشر، مع إن المفروض إن الأماكن دي بتبقى مأهولة بالسكان بال 24 ساعة. إيه قصة خفير وليه كل الناس بيتكلموا عنه في الوقت ده؟ في 13 فبراير سنة 2021 اتنشر فيديو سبب رعب ودهشة لعدد كبير من الناس. اللي نشر الفيديو ده كان بروفايل مجهول مسمي نفسه يونيكو سوبرفيفيانتي او بالعربي الناجي الوحيد. الشخص صاحب البروفايل ده كان بيدعي في اول فيديو ليه انه عايش في سنة 2027 والعالم اللي هو فيه خالي تماما من البشر، بالرغم ان كل حاجة حواليه كانت سليمة والارض مش متدمرة ولا حصلت اي كارثة تكون السبب في اختفاء البشر بالشكل ده، كأن البشر كلهم اختفوا في لحظة واحدة لسبب مجهول. بالرغم ان في ناس كتير كانوا مصدقين الشخص ده وكل يوم كان بيجيله فولورز على البروفايل بتاعه بالالاف، لكن برضه كان في ناس كتير جدا ما كانوش مصدقين اي حاجه من اللي كان بيقولها. ازاي هو في سنه 2027 وبيشارك الاحداث اللي بتحصل له مع ناس عايشين في الماضي بتاعه اللي هم احنا يعني، ومين اساسا اللي موصل له انترنت لما ما فيش اي بني ادم عايش معاه على الكوكب على حسب ادعاءاته. لكن خفير استمر في نشر فيديوهات ليه وهو بيتجول في اماكن خاليه تماما من السكان، والغريب ان خفير بيصور الاماكن دي في اوقات الطبيعي فيها ان الاماكن دي تكون مزدحمه بالسكان مش فاضيه بالشكل ده. في بعض الناس من المشككين في مصداقيه فيديوهات خفير بيقولوا ان الاماكن دي اتصورت في العزل اثناء جائحه كورونا، والطبيعي ان في الوقت ده بتبقى الشوارع فاضيه فعلا وما فيهاش اي حد. لكن خفير رد على الكلام ده بفيديو ليه وهو بيتجول في مستشفى فالنسيا، والمستشفى دي ما كانش فيها اي حد. فالمفروض ان لو فعلا الفيديوهات دي كانت متصوره اثناء جائحه كورونا، المنطقي ان المستشفيات دي تبقى مليانه بالمرضى، لكن المستشفى فعليا ما كانش فيها اي حد. خفير ما وقفش عند كده، ولكن ابتدى يتحدى الفولورز بتوعه انه يروح الاماكن اللي هم بيختاروها، وفي كل مره خفير كان بيكسب التحدي، لدرجه ان في مره اتعرض عليه تحدي انه يخش مركز الشرطه. واللي حصل ان خفير فعلا دخل مركز الشرطه، ومش كده وبس، خفير كمان ركب عربيه شرطه، ودي حاجه ممنوعه ومش مسموح تماما انها تحصل الا لو خفير كان حاجه من الاثنين، اما انه يكون شخصيه مهمه جدا في البلد او انه فعلا بيتكلم صح. خلينا نعرف اكتر عن خفير وازاي هو على حسب ادعاءاته وصل للي هو فيه ده. خفير بيدعي انه صحي في مستشفى فالنسيا واتفاجئ ان المستشفى دي ما فيهاش اي حد، مش المستشفى بس، كل مكان بيروحه ما بيكونش فيه اي كائن سواء حيوان او انسان. كمان خفير بيدعي ان كل الاجهزه الالكترونيه تواريخها مظبوطه على سنه 2027، لكن كل حاجه تانية حواليه سواء تواريخ المنتجات المعروضه في المحلات وما الى ذلك بتدل انه في سنه 2021، كانه في عالم بيربط ما بين سنه 2021 و2027. ازاي ده حصل هنعرف دلوقتي. خفير في يوم من الايام نشر فيديو ليه وهو بيتجول في مكان اشبه بملجأ تحت الارض. خفير كان بيقول في الفيديو ان اول حاجه عملها اول ما وصل فالنسيا هي انه راح للملجأ ده لانه كان على يقين انه هيلاقي حاجه هناك. لكن سرعان ما خفير لقى ملاحظات مرميه على السلم في الملجأ ده وما ترددش انه يفتح الملاحظات دي ويكتشف ايه اللي موجود فيها، ومضمون الملاحظات دي كانت كالتالي: خفير، لما فقت ما كانش عندنا اي امل في انك تستعيد ذاكرتك، لكن لما رحت الملجأ ولقيت الملاحظات دي عرفنا ان كل ده كان مجرد شعور مش اكتر، لان وصولك هنا دليل على ان الوسواس العصبيه للحسين بتتعافى ببطء. احنا مش هنقدر نديك اي معلومات لان كل المعلومات عندك انت بس، كل المعلومات موجوده في ذهنك، ابحث عن اصلك. الاول عايزين نعرف ايه هو الحسين اللي في المخ ده. الحسين بكل بساطه هو جزء في المخ بيقع في الفص الصدغي في الدماغ، ووظيفته الاساسيه هي دمج المعلومات من الذاكره قصيره المدى مع الذاكره طويله المدى. وبالمناسبه مرضى الزهايمر بيكون عندهم خلل في المنطقه دي. مش دي الملاحظات الوحيده اللي خفير لقاها، خفير نشر فيديو ليه وهو بيقرا ملاحظات اكتر غرابه من الملاحظات دي، وهي تقريبا اللي هتفهمنا كل حاجه على حسب ادعاءات خفير. الملاحظات كانت بتتكون من 3 اوراق، اول ورقه فيهم كانت عباره عن خطاب موجه لخفير، وتاني ورقتين كانوا عباره عن معادلات رياضيه ورسومات معقده. اللي يهمنا في كل ده هو الخطاب لان هو اللي هيفهمنا اغلب اللي حصل لخفير. الخطاب كان مضمونه بكل اختصار ان في جهه معينه اتمكنت من انها تبني آلة زمن في 2027 وارسلت خفير لسنه 2021 علشان يعمل مهمه معينه، لكن لسوء الحظ عمليه السفر عبر الزمن دي فشلت نتيجه خلل في الزمكان، واللي كانت نتيجتها ان خفير بقى في بعد موازي بين عامين، عام 2027 و2021. وفي اخر الخطاب مكتوب ان من الممكن ان ما يكونش فيه اي كائنات حيه في البعد اللي فيه خفير، وطلبوا منه انه يهدى لانهم مش هيقدروا يساعدوه اكتر من كده. واللي يهم اكتر من الخطاب هي التعليقات اللي كتبها خفير على الفيديو، والتعليقات دي كان مضمونها كالتالي: بعد محاولاتي اللي استمرت الايام في اني افهم ايه اللي مكتوب في الملاحظات دي، استنتجت انهم غالبا استخدموا معايا نوع معين من مصادمات الجسيمات. اعتقد ان في عام 2027 حصل تغيير في نموذج فيزياء الجسيمات المعروف بعد اكتشاف نوع معين من القوى المجهوله اللي ادتنا فرصه اننا نعمل تجارب يستحيل العقل البشري انه يصدقها، واعتقد اني كنت واحد من التجارب دي. تعليقا على الكلام ده، هل من الممكن ان مصادمات الجسيمات اللي خفير بيتكلم عنها اتعملت في مختبر سيرن، بما انه اكبر مختبر في العالم بتتم فيه تصادمات الجسيمات وتجارب مجهوله
مجهوله بتتم فيه يوميا ومحدش يعرف عنها اي حاجه. بالمناسبه لو حابب تعرف اكتر عن مختبر سيرن فانا اتكلمت عنه بشكل مبسط في حلقه تاثير مانديلا، هسيب لك الحلقه كامله لو حابب تشوفها في اخر الفيديو. يعني من الاخر كده، هل خافير بيقول الحقيقه وكل الكلام ده حصل في الواقع ولا لا؟ في بعض الناس كانت مقتنعه ان خافير ما هو الا اديتور محترف وبيفهم في برامج المونتاج بشكل كبير جدا، وبيقدر عن طريق البرامج دي انه يحذف الاشخاص من الفيديو اللي مصوره، فبالتالي الفيديو بيظهر فيه ان خافير ماشي لوحده ومفيش اي اشخاص حواليه. لكن الكلام ده مش منطقي لسببين. اول سبب ان خافير كان بيصور في اوقات المفروض في الطبيعي ان بيبقى فيه عدد كبير جدا من الناس، وفكره انك تعدل على فيديو وتشيل كل العدد ده من الاشخاص والفيديو يبان واقعي وما فيهوش اي اخطاء بالشكل ده هو شيء صعب جدا ويكاد يكون مستحيل. تاني سبب ان خافير رد على الكلام ده بنشر فيديو ليه وهو بيصور انعكاسه على ازاز احدى الاماكن، والانعكاس ده بيبين فيه انه فعلا لوحده ومفيش اي حد معاه. في فئه تانيه من الناس مقتنعه ان بروفايل خافير او الناجي الوحيد ما هو الا حمله دعائيه لعمل فني، واللي زاد احتماليه صحه الكلام ده ان شركه بيتا سبين للانتاج الفني صرحت ان هم بيفكروا في عمل مسلسل مقتبس من فيديوهات خافير، والمسلسل هيكون باسم الناجي الوحيد. وفي الاغلب بعد فتره هنكتشف ان كل ده كان مجرد حمله دعائيه فعلا، ولو كان بالفعل حمله دعائيه لمسلسل فحقيقي شابوه لفريق العمل، لانها تعتبر واحده من اذكى الحملات الدعائيه اللي اتعملت في التاريخ. وبرده مستني رايك عن الموضوع ده في الكومنتات، ويا ريت لو الفيديو عجبك تعمل لنا لايك وسبسكرايب وشير وتفعل جرس الاشعارات علشان توصلك كل فيديوهاتنا اول باول. شكرا للمشاهده والسلام عليكم.